غادي نختموا القران مجموعين للعام الخامس وبالطريقه اللي كنديرو ديما. انا فرحان حيت عام اخر ربي وفقني باش ندير هذا الاجر هذا، وبطبيعة الحال بزاف منكم اللي غيكونوا فرحانين حيت نتوما ولفتوها. وملي قرب رمضان بغيتوا لي نديرها مرة اخرى وبعدد اللي كبير. هذه القضية هذه بديناها ب 2021 وختم معنا اكثر من 3000 واحد، 2022 ختم معنا اكثر من 8000 واحد، و2023 وصلنا لاكثر من 12000 واحد اللي ختم. وفي 2024 غير من اللي بدينا دخل معنا اكثر من 40000 واحد. ماشي كلهم كملوا معنا، المهم بداو وكملوا راسهم، المهم بداو. والطريقة اللي كنديروا سهلة كيف ما كتعرفوا، الا بغيتي دير الختمة ديالك في رمضان خاصك تقرا 4 ديال الصفحات ورا كل صلاة يوميا طيلة شهر رمضان. ولكن بزاف ديال الناس ما كيلحقوش، حيت كاين اللي كيكون عنده القراية، كاين اللي كتكون عنده الخدمة، كاين اللي ما كيكونش قادر يهز المصحف، الاسباب راكم عارفينها. داكشي علاش غير في التليفون كنحاولوا نسهلوها. وراكزوا معايا حيت غنديروا بحال العام اللي فات. غادي تدخلوا عند الانستغرام تابونا وتدخلوا لتهلاو فاميلي وتكليكيو في هاد الزرقاء هادي. في هاد ال channel كل نهار غنحط لكم 3 القراءات، واحدة الصباح، واحدة العشية، وواحدة في الليل. غادي يسالي رمضان غادي تلقاو راسكم ختمتوا القران، ساهله كيغلبها غير العكس. وحتى الا كنتو كتشوفوا هذا الفيديو معطلين تقدروا تدخلوا ال channel غادي تلقاو داكشي اللي سبقكم، تقدروا تقراوه وتلحقوا علينا. اما الا قدرتي تقرا راسك فما عندك ما دير بيا انايا. بارطاجي هذا الفيديو مع اي واحد عزيز عليك وبغيتيه يدي هذا الاجر. هادشي اللي كان، تهلاو.